اناشد كل مطاعم العراق يسوون من هاي البوتيتا. قالوا سكونونو لازم تجي للمكان الاشهر اللي يسوي البوتيتا ال fries. المكان كلش صغير مشكنهم. How are you? Two fries, parmesan and cheese sauce, okay? حسابنا طلع تقريبا 12 دولار. البوتيتا قدامكم fresh، وهنا يقطعوها. باعوا، هاي قلب حبنا. I love you. الحلو يسوون البوتيتا هي والقشر مالتها. هنا يطلعوها حار بحار، هي والبهارات تتجانس. هنا يخلون جبن البرميزان، وهذا سر المهنه. مدلوبة. خلينا نشوف شنو سر هاي البوتيتا اللي العالم كاتلين روحهم عليها. طبعا البوتيتاية كبيرة كلش. بسم الله، لا رهيبه، البوتيتا كلش طيبة من يسووها هي وقشورها. طعم ايش؟ الكنافة. جاب الكنافه من النص. هذا الولد منين؟ شباب، المشاريع البسيطة ما يحتاج لكم شيء غير الماكينة اللي تقطع البوتيتا، وتتقلى البوتيتا هي وقشورها، وتخلون كم نوع من الجبن، وتصير كلش طيبة مثل هاي. لا لا، كمل كمل. من تجون جورجيا ويا رحله النخبه، ضروري تجربون هذا ال fries اللي صاير ما ادري وين هو، اسمه بوت fries، وجربوه وادعوا لي، واذا تندلون شيء ما اندله كتبوا لي اياه. في الله.